السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف الاخوات؟ ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال يا ربي. اليوم ان شاء الله تحت طلب العديد من الاخوات كيبغيو ال solde، كيتسناو فارغ الصبر. اليوم ان شاء الله قررت انني ندير لكم ال solde في واحد الموديل اللي هو هذا. نبداو باول لون اللي هو هذا ال noir. كيف كتشوفوا راه ال noir ديالو غري، الا قربت الكاميرا كيبهت. هذا هو اللون ديالو الحقيقي. فيها قطعه هكا في الصدر باش فيها les fronces، باش هكا كتعطي العرض. كاين هذا اللون هو الاولاني. ثاني لون معنا هو هاد ال beige، beige مغلوق. كاين هاد البيج وكاين كذلك هاد ال saumon. المهم غير بقاو في الاخر الفيديو، راه غنوريكم اللوينات بعدا ونقول لكم الثمن. اللي بغات شي لون تسكريني اللي عجبها. هذا ال saumon كيف كتشوفوا الثوب راه زوين وطايح ما شاء الله، ما كيلصقش. اهم حاجة انه ما كيلصقش، يعني تقدر تلبسو حتى يعني اخت منقبه، كذلك مزيان المحجبات. بالنسبة لهاد ال bleu ciel، المهم ملي كنبعد هذا هو اللون الحقيقي، هذا هو ال bleu ديالها. كاين عاوتاني هاد ال gris، ما gris مغلوق ما gris مفتوح. الصراحة واحد ال gris زوين. نتمنى يكون واضح لكم الفيديو. كاين عاوتاني هاد الموديل. المهم هاد الموديل بقات فيه غير هاد القطعة وحده كيف كتشوفوا في هاد ال pistache. وكاين كذلك واحد الموف. هاد الثوب البنات راه شوية في واحد الكبري، الا شفتوا واحد النقيطات كيبري، وهنا في الكوب كتجي فيه فتيحه. هنا كيجيو هاد les papillons هكا في الجياب كيف كتشوفوا على هاد الشكل. والعنق راه دائري وفيه هاد بحال الشكل ديال كيف كنخدموا يعني التريكو، وكتجي فصاله مخزنيه، يعني راه الكتف طايح باش كتعطي العرض. هاد جوج الخدينيات راه ما فيهمش القطعة، ولكن راه كيجيو عراض، يعني في اللبسه راه كيجيو مزيانين مناسبين للاخوات. بالنسبة للثمن البنات غيبقاو ب 150 درهم عوض 200 درهم، تحيدات فيهم 50 درهم. استغلوا الفرصة. بالنسبة للبنات اللي بغاوهم مع حجابات، الحجابات اللي دايرين 40 درهم حيدت فيهم 10 دراهم، غيبقاو ب 30 درهم المدة تاع اسبوع. غنحاول اليوم انني نحط لكم الفيديو باش هكا الوقت اللي حطيت الفيديو غتحسبوا اسبوع. اليوم ان شاء الله الاربعاء نحاول نحطو اليوم باش غيبقى ال solde من هاد الاربع حتى الاربع الجاية باذن الله ان شاء الله. نتمنى يعجبكم الفيديو، وما تنساوش تشاركوه مع الاخوات اللي ممكن انهم يعني كيبغيو بحال هاد الفرص يستغلوها حتى هما. ما تنساوش j'aime الفيديو، ولا عجبوكم يعني بحال هكا يعني قولوا لي في التعاليق. ديما نحاول ان علاش لا كل شهر ندير لكم فيديو فيه solde ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.